monde. مرحبا بكم الناس الكل اللي مختارين ال fréquence نتاع اذاعة الشباب. donc احنا نكملوا معاكم مع الاستضافات ونكملوا معاكم مع الحملات. tout de suite نحكيو على حمله نظافة صارت في شواطئ في المهديه، وسعيدة باستقبال عزيز مكور، رامي بن تركيه وياسين تبسي اللي يجيونا من المهديه، اللي نقول لهم اهلا وسهلا. صباح الفل عزيز. اهلا بك. صباح النور. صباح النور. شنو احوالك؟ لاباس والله، فرحان اللي جيت في اذاعة الشباب. مرحبا بك، جايتكم عزيزه، جيتونا من المهديه. نتعرفوا عليك اكثر عزيز. محمد عزيز مكور، 22 عام، طالب في المعهد العالي للاعلاميه بالمهديه، spécialité انترنت الاشياء وصانع محتوى توعوي وثقافي. مرحبا بك. نسلموا زيادة على ياسين تبسي، نقولوا له اهلا وسهلا، صباح الانوار. مرحبا، صباح النور، جيتكم من تونس. مرحبا بك، مرحبا مرحبا ياسين، متى نتعرفوا عليك؟ انا ياسين تبسي، مركب سينمائي. Monteur يعني. Montage oui. هكا مكتوب في نطاق تعريف مركب donc. هكا مشينا بالترجمة الحرفيه. Donc montage، نخدم في السينما وتعرفت على الاولاد في projet تاع سينما زاد. اهلا، نتعرفوا عليكم بعد باش تزيدوا انتم تعرفونا كيفاش تعرفتوا على بعضكم. نسلموا زيد على رامي بن تركيا، صباح الانوار. صباح النور، فرحان على الاخر اللي موجود بحذاكم هنا. رامي بن تركيا، صانع محتوى من مهديه ونخدم في grande surface، وصناعة المحتوى كهواية معناها نخدم فيها. مرحبا بكم، نورتونا. donc معاكم انتوما باش نحكيو على الحملة النظافة اللي قمتوا بها في مجموعة من شواطئ المهدية. منين بدات الفكرة؟ كيفاش تطورت الفكرة؟ كيفاش تعرفتوا على بعضكم؟ عزيز، ما عندكم جات الفكرة؟ الفكرة جات من عندي انا اول حاجة. قعدت نخمم فيها وانا برشا ايامات، سالت صحابي على الموضوع هذا، الاكثرية ما عجبتهمش، كان رامي شجعني عليها برشا. قال لي هاي نبداو، وبدينا بشوية بشويه، انا ضربت ومعناها الناس كلها عرفتها. في معناها تعرفنا على ياسين، ياسين معناها كلمني قال لي يحب يجي، يعني يجي المهديه. عملنا معاه حمله نظافة في سينمير، بشوية بشوية كبرت الحكاية حتى وصلت باش نعمل حمله على تونس الكل. Donc عملتوا حمله نظافة في المهرجان سينمير. آه، عملنا ياسين في وسط المهرجان في الدورة نتاعو الاولى. بي donc من الاول جات الفكرة من عندك انت يا عزيز، بديت تتطور بشوية بشويه، بديتوا تقوموا بحملات النظافة بمجهودات شخصيه. هل اقتصرت كان عليكم انتم ثلاثة ولا نضافوا لكم ناس اخرين؟ بشوية بشويه. في المهدية كانت معناها شوية شوية متطوعين الحقيقه، اما في الشابة وفي السلقطه جاوا برشا عباد معناها، ثم بدا تشجيع يزيد، والاكثريه تشجيع جاي من تونس العاصمه، نابل. في المهدية ناقصين شوية وعي، ونستناو العباد تستجيب. لل donc قمتوا بمجهودات ذاتيه، كيفاش عملتوا؟ كيفاش قسمتوا الوقت نتاعكم؟ تنظفوا الصباح، العشيه؟ والله حسب الخدمة نتاع رامي، خاطر رامي يخدم في الصباح، الاكثرية في العشيات، ونهار اللي يرتاح فيه رامي نخدموا معناها في الصباح. مربوطين بال planning نتاع رامي. رامي هو اللي يحكم. ايه، و donc وتصوروا المحتوى هذاك وتهبطوا؟ نصوروا ونهبطوا كل شيء. وتلقاو في تشجيع من عند الناس؟ لقينا في الاول شويه، وبعد قوى قوى تشجيع، ولينا نجيبوا فيها ارقام باهيه، العباد كلها عرفتنا وجانا برشا صناع محتوى كبار شجعوا فينا، وبرشا معناها فنانين كبار شجعونا. وفما عباد تبعوكم، خذوا المشعل وعملوا حملات نظافه؟ ثم برشا عباد تبعتنا، ثم برشا عباد تبعتنا من الاكثرية ثم من المرسى زاد عملوا حملات، وثم برشا صناع محتوى اخرين كو ما نجمش نقول لك منين، فهمت؟ ايه، احنا اكيد مبادرات كيما هكا ما نجموا كان نحييهم، وما نجموا كان نحييو les jeunes اللي قاعدين يقدموا في مبادرات كيما هكا، اللي هي من اهم المبادرات المعدية اللي نحن نحبوها تعدي وتعدي الناس الكل، ويكبر اكثر الوعي عند المواطن التونسي. وقت اللي يمشي البحر ماذا بيه يهزك ال sachet نتاعو ويحط الفضلات الكل. وبما ان نحكيو على عصر digital والانستغرام و les vidéos، des vidéos كيما هكا راهم ينجموا كان ياثروا، ونعرفوا اللي ال matraquage نتاعهم ما يكون التاثير نتاعو كان ايجابي، هكا ولا ياسين؟ اكيد. انا juste نحب ان نضيف حاجة صغيره، اللي انا نحييهم هما زوز، معناتها مش في وجوههم، اما بالحق فرحت برشا اللي فما des jeunes quand même خذوا l'initiative وتشجعوا باش ما يعملوش اي نوع من ال création de contenu، اما عملوا حاجة اللي تنجم تخلي impact، ونشوفوا في ال impact هذا. والشيء اللي خلاني انا واحد من الناس ما كنتش معناتها، اذا كان ما جاتش الحملة هذه ما كنتش نجموا يعرضوني. Donc طابع الخدمة نتاعي اللي انا كل مرة نمشي للبلاصه باش ننستاليو matériel معين في الشط باش نعديو des projections des films. كي جينا ماشيين المهدية، اول حاجة جت في مخي هما لازم نكونتاكتيهم، لازمنا نعملوا حاجة مع بعضنا. قابلت عزيز مرة الاولى، عملنا قهوة كيف المهديه، حكيت له، قلت له رانا احنا ماذا بينا كي نتعاملوا مع بعضنا وكذا. كيف كيف من بعد مشينا قابلنا رامي وين يخدم، وعاودنا قابلنا العشاء. وقبل ما يبدا المهرجان انضموا لنا زوز شباب، حيدر وشكون اخر؟ حيدر ونصر الله. ونصر الله. فيهم صح. donc زيد عاونونا في الحملة التنظيف قبل المهرجان، الحاجة دي اللي كنا نعملوا فيها احنا وحدنا، والحقيقة ياسر توجعنا كي نمشيو نلقاو شطوطنا يعني فيها فضلات وفيها برشا بلاستيك للاسف، وما نجموش نخدموا في بلاصة يعني فيها فضلات. donc شباب كيف هكا ما تنجم تكونش تفرح بهم، وعلى القليلة نجموا نتشجعوا ببعضنا. voilà، ونتبعوهم. وانت تعرف ياسين التاثير نتاع الصوره والتاثير نتاع les vidéos والتاثير نتاع الحاجات اللي وقت اللي نبداو نسكروليو بالتليفون قاعدين نشوفوا فيهم، donc التاثير نتاعنا يدخل في ال gestuelle نتاع les jeunes الكل اللي يتبعوا. احنا ماذا بينا يكون التاثير نتاعهم ايجابي. ما نعرفش les vidéos كيفاش، شكون يصورهم عزيز؟ انا ورامي. انت ورامي. انا ورامي. donc والتصوير ومن بعد فما المونتاج. تختاروا المونتاج علينا الاكثريه. نسخه الياسين. لا، مونتاج عليا. مازلنا ما استغلينيش. الموضوع معناها نمنتج زاد، نخدم في المونتاج freelance، حاجة حره برا. donc انت اللي تمنتي les vidéos الكل. ان شاء الله بالنجاح وبالتوفيق ليكم. هل كنتوا واعيين وقت اللي بديتوا الحملة انه فما اصداء، انكم باش تكونوا حاضرين في اذاعات، انه باش تحكي عليكم؟ كي بديتوها شنو هي الفكرة اللي كانت عندكم؟ والله الحقيقة حبيتوا تنظفوا وكها؟ الحقيقة لا. خاطر نوعيه المحتوى نتاعنا تسمى جديدة راهو. تسمى احنا اول وحيده نعملوا في محتوى النظافه. معناها قلنا صعيب انه يستدعونا، و déjà في المهدية ما استدعونا حتى اذاعه. هما جيت معناها دعم منكم انتم، يعطيكم الصحه، ومن الديوان FM وبرشا اذاعات باهين. وان شاء الله معناها يولي محتوى يتبعوه الناس الكل، الناس الكل تصنع محتوى عن نظافه. ان شاء الله كل التوفيق لكم، واكيد احنا نتبعوكم في كل مرة عندكم الجديد. donc حمله النظافة مش تقف كان في شواطئ المهدية كهو، وقررتوا انه يقع تعميم حمله النظافة على شواطئ تونس الكل. وهذا دليل على انه الحملة في المرحلة الاولى في المهدية نجحت. نجحت، جات تشجيع كبير. كل جرة التبرعات، جاتنا تبرعات كبيرة من برشا شخصيات، برشا تشجيع. donc التبرعات شريتوا بهم matériel؟ matériel اللي باش نظفوا به وكل شيء، خاطر انتم زيد لازم تحميوا رواحكم هكا ولا؟ لازم. بدينا ب 1750، 1750 شرينا 10 ساشيات هبطنا بها. والحمد لله تو وصلنا بالباهي، عندنا matériel، عندنا حتى وصلنا نربحوا، معناها نربحوا المتطوعين، نربحوا فيهم des gants ونربحوا فيهم جوائز باش ينظفوا معناها. احنا في اخر نهار في الشابة شدينا زوز صغار، معناها ما نعرفش عمرهم 15 عام، 16 عام، قلنا لهم شكون يلم، اول واحد يلم 10 دبابز ياخذ 20 دينار، معناها 20 دينار. تشجعوا فيهم. تشجعوا فيهم فلوس تبرعات هذوك. وان شاء الله في التحدي نتاعنا على 12 ولاية باش تكون حاجة اقوى، جوائز اقوى، وفايده العباد تجي تنظف. واحنا ماذا بينا وقت اللي زاد انتم تكونوا موجودين في حملات النظافة تحميوا رواحكم زاد ب les gants، بالمظله، ما تنساوش رواحكم، تاكلوا وتشربوها مع السخانه، donc ما تنساوش رواحكم. Donc رامي، نحكيو على التعميم تاع هذه الحملة في مجموعة من الشواطئ في تونس الكل، اكيد تستحق تنسيق كبير بين النشطاء في المجال البيئي الكل. كيفاش تتم العملية؟ فرد وقت، فرد نهار، ولا فما فرق باش تقسموا رواحكم وانتم اللي تتنقلوا لكل شاطئ تنظفوه؟ كيفاش تتم العملية رامي؟ العملية باش تتم انه نحن باش نتنقلوا على 12 ولايه. معناها كل نهار، ولا حتى نجموا حتى ولاية نعدوا فيها اكثر من نهار كي يبدا فيها اكثر من بلاصة معروفه، اكثر من شط معروف، ونتنقلوا نحن. وقبل ما نمشيو نعملوا كل كيما annonce، عرفتها، باش يجيو معنا العباد والنشطاء، وحتى البلدية نجم تعاوننا، فهمت، والصناع المحتوى زاد ماذا بينا يكونوا معنا. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، لازمنا زاد يكونوا معنا des sponsors، فهمت، باش يمولوا الحملة هذه، خاطر الحملة هذه تعرف تكلف برشا برشا مصاريف. واكبر واوسع، فما تنقلات بالنسبة ليكم. transport والبلايص معناها اللي باش نمشيو باش نباتوا فيهم. توا قاعدين نحاولوا ان نكونتاكتيو معنا des sponsors، فهمت. وقتاش ناويين تبداوها؟ 25 اوت. 25 اوت، ما عندنا مازال الجمعه الجاي. الجمعة الجاية. donc الجمعة الجاية إن شاء الله نحكيو على انطلاق حملة واسعة لتنظيف الشواطئ في ولاية تونس. تكون أكبر حملة في التاريخ. بالنسبة والله باهي عزيز، بالنسبة للناس اللي قاعدين يسمعوا فينا وتشجعوا، يحبوا يكونوا حاضرين معاكم، donc نجموا يتواصلوا معاكم على الفيسبوك؟ يتواصلوا معنا. les comptes نتاعكم، فما page ولا événement؟ page معناها عزيز مكور. Les comptes نتاعكم personnels. رامي تركي. donc ينجموا يتواصلوا معاكم ويكونوا حاضرين، واكيد انتم من هنا الوقت تهبطوا تقولوا وين تكونوا موجودين، يعني نهار 25. كل شيء موجود في الستوريات، في الفيديوهات. في التوقيت وكل شيء، كما وثقتوا اليوم جايتكم لهنا في دماغ الشباب. شفت story. نتمنى لكم كل النجاح وكل التوفيق. راهو ما تتصوروش قداش كي نشوفوكم يتزرع فينا برشا امل كبير، على خاطر انتوما ومجموعة كبيرة من الشباب اللي قاعدين يخدموا على مختلف الحملات في المجال البيئي، قاعدين ترفعوا في الوعي عند المواطن التونسي وترجعوا الامل لبرشا ناس، وتكونوا قدوة زاد لبرشا شباب قاعدين يسمعوا فينا، على خاطر الصغير والشاب اي حاجة يشوفها يتاثر بها. donc ونفركسوا الحقيقة على ناس تقدم المثال و l'exemple الباهي باش الناس تتبعهم، خاصة على les réseaux sociaux. وقت اللي نلقاو un contenu هكا محترم ومفيد وباهي، ما نجموا كان نشجعوه. ان شاء الله ربي يبارك لكم. نعرف حاجة مش سهلة بالكل، مع السخانه، مع الوقت نتاعكم، على حساب التفرهيد نتاعكم، الخرجات نتاعكم، التبحيرات نتاعكم. donc لهنا نعرفوا انه فما التزام كبير من عندكم. نتمنى لكم كل النجاح وكل التوفيق. تحياتي لعائلاتكم زاد، نتصوروا فما دعم من عند العائله. العائلة اكيد دعم كبير برشا. تحياتنا لهم الكل، ونخلي لكم كلمة الختام، تسلموا على اصحابكم، على عائلاتكم. عزيز. نحب نشكر الدكتور كريم الشماري، المعد البدني السابق للنادي الافريقي، هو اللي شجعنا على حمله تاع تونس الكل. وتحية للجمهور الافريقي معناها، وتحية زاد معناها ثم شركة مولتنا من نابلي، شركة نتاع livraison، زاد نحب نقدم لهم تحيه. ويعطيكم الصحة الناس كلها شجعتونا. رامي. نحب اني نقدم رسالة خاصة للعباد اللي حاليا عندها وعي، خاطر علاش نحن تو قاعدين نحكيو على العباد اللي قاعدة معناها تطيش في الفضلات نتاعها وكذا في الفيديوهات نتاعنا، لكن ما حكيناش على العباد اللي عندها وعي. فاليوم حبيت نقدم تحية للعباد اللي عندها وعي. مثال شخص عنده poubelle، ما لقاش poubelle في الواحد، يحطها في ال sac نتاعو لين يلقى poubelle وبعد يحط. بالرسمي احترام كبير للعباد اللي تتصرف هكا، وان شاء الله الشعب التونسي كله يولي يتصرف هكا. ان شاء الله، ان شاء الله يرتفع الوعي بشوية بشويه. ياسين، نختموا معاك. باهي. فما حاجة قاعدة تتحضر هكا في المجال السينمائي فيما يخص البيئه، حاجة بدلتك رؤيتك الاشياء الحملة هذه؟ أه؟ اكيد، انا زدت موتيفيتني en fait، معناتها زدت شارجيتني بالكدا وباش ننضم للشباب، خاطر للامانة ما كنتش معاهم من الاول، معناتها juste كنت موجود في المهدية كاو في نهار تنظيف المهدية. اما ان شاء الله، ان شاء الله باش نكون حاضر في الحملة على تونس. وانا اللي نرى انه l'impact نتاع والتاثير نتاع الحملة هذه، يعني مش باش نقول احنا ابطال خارقين باش نحاولوا ننظفوا الشطوط الكل، impossible الشطوط تنظاف، يعني تنجم تنظاف اليوم، بعد مده ترجع تتمسخ. هي مجرد حتى المحاولة شرف كبير الحقيقه. اما احنا اللي نحبوا نخدموا عليه، اللي باش نحاولوا نخدموا على ال digital، باش نحاولوا نوصلوا للعباد l'effet نتاع الحاجة هذه باش يقعد من بعد، معناتها باش حتى العباد اللي كانت تقعد تتفرج في الفيديو، كي ناثروا على 5% 10%، c'est déjà حاجة تشرف معناتها. وان شاء الله بشوي بشوية معناتها تكبر الحملة ذي، وعلاش ليه ما توليش كل عام؟ ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ما توليش كل saison، قبل ما يبدا الصيف نلقاو شطوطنا نظاف، وهذا هو معناتها الحقيقه. ان شاء الله، ان شاء الله نحكيو على les éditions قادمين لها الحمله. نحبوا القوانين تطبق على اي واحد يلوث البيئه، نحبوهم يتعاقبوا. ان شاء الله يوصل صوتنا. المسؤولين الكل. يعطيكم الصحة، إن شاء الله كل التوفيق لكم. أنا ندعو المستمعين أنهم يتابعوكم على les réseaux sociaux، donc عزيز مكور، رامي بن تركية وياسين تبسي، ويتبعوا les vidéos، les lives نتاع الحملات الخاصة بتنظيف الشواطئ. نهار 25 أوت نحكيو على موعد انطلاق أكبر حملة كما قلنا عزيز لتنظيف الشواطئ في الولايات التونسية الكل. وسعيدة كنت باستقبالكم، يعطيكم الصحة. تحياتنا للناس كل كانوا يسمعوا فينا في المهدية. مكملين معكم احنا في RG معك حتى الماضي ساعة ونص. تكلمونا 71 844 411، تربحوا معنا des tickets باش تحضروا لحفل اختتام الدورة 45 من مهرجان الزهرة الدولي مع الفنانة لبنى نعمان. ما تبعدوش.